سنغير طريقة تنظيم جمهوريتنا، هكذا أكد الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون خلال مؤتمر صحفي عقده بقصر الإليزي للإعلان عن إجراءات لاحتواء أزمة السترة الصفراء، وذلك في أعقاب انتهاء الحوار الوطني الكبير الذي استمر قرابة 3 أشهر. ماكرون كشف عن توجيهات للحكومة لتقديم مشروعات إصلاحات دستورية إلى البرلمان لزيادة فعالية النظام الديمقراطي وزيادة صلاحيات السلطات المحلية وتحقيق الإصلاح الإداري، فضلا عن تخفيض الضرائب وزيادة المعاشات. أعتقد أن التحولات في بلدنا يجب ألا تتوقف، لأنها تستجيب لتطلعات مواطنينا. لا بد من الاستمرار في الإصلاحات، والبداية تغيير سريع لديمقراطيتنا وتنظيمنا وتمثيل للمواطنين بشكل أفضل. أود أن نفتح فصلا جديدا من اللامركزية يتوافق مع كل سلطة محلية. واعترف ماكرون خلال المؤتمر الصحفي بوجود شعور عام لدى المواطنين بعدم التمتع بالاحترام من قبل المؤسسات ووجود نقص في الثقة في كافة النخب السياسية وعلى رأسها رئيس الجمهورية. هناك نقص في الثقة في كافة النخب وأنا على رأس هذه القائمة. يجب أن نستعيد الثقة لكي نقوم بالبناء. لا يمكن البناء على الكره، بالحوار تنبثق الحلول وليس بنظريات المؤامرة، ويجب أن نكون قريبين أكثر من المواطنين. ويتعرض ماكرون بعد عامين من توليه الرئاسة لضغوط للخروج بسياسات لتهدئة احتجاجات حركة السترة الصفراء المستمرة منذ 5 أشهر، بعد أن أخفقت أول حزمة من الإجراءات في ديسمبر الماضي وقيمتها 10 مليارات يورو في حل الأزمة. فهل تلقى هذه الإجراءات صدى لدى السترة الصفراء؟